السلام عليكم متتبعينا الاوفياء، زبائننا الكرام، مرحبا بكم في محل برانتو ولاية تيارت. كما وعدكم محل برانتو كل يوم جديد وغير جديد. تفاعلوا معنا خاوتي وبارطاجونا هذا ال live، الله يحفظكم ال partage وال partage. اليوم live spécial للعرايس، اليوم اللي عندها عروسه تبارطاجي. طاقية. طاقية طاقيه، اللي عندها عروسه طاقية اليوم. قلنا لهم بالبركة البارح. نعاودوا لهم بالبركة اللي ربحوا الباك. وجيبوا لنا ال pâtisserie. وجيبوا لنا ال pâtisserie ان شاء الله العقوبة العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله وتجيبوا لنا ال pâtisserie. خاوتي اليوم راهم غير les promotions. اليوم صوالح كاع رايس، اليوم صوالح كاع رايس. اليوم اللي عندها عروسه، اللي عندها عرس قريب، رانا جبنا لكم l'affaire اليوم. الكوفيرطه بداها من الكوفيرطه وروح حتى لل sortie de bain، الفاليزا، كلشي كلشي كلش. خاوتي تفاعلوا معنا خاوتي وبارطاجونا هذا ال live، الله يحفظكم ال partage. طويل شوية لازم تكملوه باش تشوفوا كاع البضاعة، وكملوا معنا ال live هذا حتى للاخر خاوتي. وكاين اللي فيه les promotions، كاين les promotions خاوتي خصوصا بالعروسه. كاين الفاليزا، كاين صوالح بزاف. نبداو لهم على بركة الله، نبداو لهم بالفاليزا. فاليزا 3 pièces في الشباب، هاي لي كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي، هاي لي هذه كبيرة تاعها، هاي لك فاليزا 3 pièces كسبر الكبيرة تاعها، وكاينه الصغيرة ال moyenne هذه، وكاينه الصغيرة كاع هاي لك هذه خاوتي 3 pièces هذه خاوتي. هذه ملاحظة، هذه ماشي mallette صغيرة، ما فيهاش، هذه فيها ثلاث فاليزات، هذه فيها ثلاث فاليزات، فيها كبيرة وفيها الصغيرة ال moyenne وفيها الصغيرة كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. هاي لك les couleurs تاعها موديل فيها، كاين الموديل هذا، كاين هذا ثاني شباب ربي يبارك هذا، الله يبارك ما شاء الله. هاوليك كاين هذا ثاني motif ثاني شباب، كاين هذا فيه ال rose وفيه البيج، هذاك هذا فيه ال rose وفيه البيج. كاين ال noir، عشاق ال noir اللي يحبوا ال noir، هاي لك افتح ال sachet خليهم يشوفوا. هاي لك هذه خوتي فيها noir هذه وفيها ال blanc، ها هاي لك ال blanc cassé، هاي لك ثاني ربي يبارك قوه. كاينه هذه ثاني motif شباب، هذه خاوتي 3 pièces فاليزا 3 pièces، فيها ما فيهاش mallette، ما فيهاش mallette، فيها كبيرة وال moyenne والصغيرة تاعها و incassable كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. هذه و bonne affaire، هذه السلعة اليوم لوزي اليوم، هذه l'affaire اليوم. واش عندنا هذه شحال السومه؟ هذه نعطوها ب 12 ونص برك. هذه خاوتي الفاليزا 3 pièces راها ب 12 ونص، و les motifs كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. هذه كيما بالحبه تخرج لك قريب 1700 ولا كي تبيعها بالحبه. صح حنا نبيعوها لهم complet 3 pièces ب 12 ونص، ب 12 ونص فاليزا 3 pièces ب 12 ونص. ديري l'affaire يا العروسة صح. زيد روحوا لكم les couvre-lits، دخلونا les couvre-lits في الشباب كيما راكم تشوفوا فيه. تاعو هاوليك خليهم يشوفوا شوية. هذا خاوتي drap بال plaid تاعو بالمخايط. هذا ال plaid تركي، هذا ال plaid تركي صحيح. هاوليك. وعندك القماش تاع ال drap ديالو فيتنام، هذا tissu فيتنام، سما تغسل وتعاود. Oui bien sûr، تغسل وتعاود، اكد لي على تغسل وتعاود هذه. هذا drap عندك drap زوج مخايد وال plaid تاعو صافي 4 pièces، 4 pièces يعطيك الصح. هذا خوتي 4 pièces هذا. هاوليك les motifs ربي يبارك ثاني صح. هاوليك هذا ثاني. عندنا deux modèles نورو لهم. هذا الموديل الاول يجي بالشراشف. ايه معايا ريب غير بالعقل، كسر غير بالعقل. هاوليك كاين هذايا صح، وكاين هذا ال motif، ومازالوا les motifs بزاف فيه صح. ما عليناش نروحوا حاجة بحاجة، حاجة بحاجة صح. هذا شحال كنت تبيع فيه؟ هاوليك ال prix تاعو هذا خاوتي كان يدير ب 480,000، نعطوه لهم اليوم ب 450، 450,000 نحيت لهم 30,000 direct، direct نحي لهم 30,000. هاوليك les couleurs هذا خاوتي راه ب 430,000، هذا خاوتي 400 450,000 4 pièces، نحاكم 30,000، نحاكم 30,000. هذا كان يدير 480 راه ب 450,000 4 pièces خاوتي هذا صح. نروحوا لكم deuxième modèle، deuxième modèle ثاني في الشباب. هاوليك هذا شباب قوة، هذا tissu فيتنام، tissu تاعو فيتنام، ال plaid تاعو تركي ثاني. هاوليك هذا خاوتي deuxième modèle ثاني قوة ربي يبارك. les couleurs في ال gris ثاني ربي يبارك، يعطيك الصحة. ال gris هنا ربي في يبارك. ال plaid كاين différence، وري لهم la différence تاعو. هذايا يجي تراتف normal، وهذايا مظفور، هذا مظفور هذا يعطيك الصحة، هذا مظفور صح، وهذا يجي normal كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. ماشي كيف كيف bien sûr. ال prix قوة ثاني، يعطي لهم ال prix. هذايا ثاني فيهم في ال prix. tissu فيتنام ايه قماش اغسلي وعاودي، اغسلي وعاودي، drap plat زوج مخايد ايه وال plaid، وال plaid تاعو، وال plaid تاعو هذا يسمى 4 pièces، 4 pièces. هذا خاوتي ثاني 4 pièces. هذا نعطيو لهم ب 400,000. شحال؟ 400,000 برك. انا ما صدقتش. هذا خاوتي ب 400، هذا ب 400. اختي العروسة. ما تراطيش هذه ال promotion. هذا الموديل ما تراطيش هذا ال promotion هذا خوتي ب 400. عروسه طاقية اللي تعرف عروسه راهي جاز غير طاقية. و les motifs كاين خاوتي يا les motifs. لا هذا موديل خلاف. هذا كاين هذا الموديل وهذا ال couleur تاعو، وكاين هذا، وكاين motif هذا خاوتي، وكاين هذا، وكاين هذا. هنا تحبس هذا les motifs. هذا هما تاع 500 530 وكاين ب 580. هذا 530 خاوتي، وكاين هذا ب 580. هذا وشنو ال plat تاعو؟ صح هذا خاوتي 580. هذا شوفوا ال plat تاعو كيف مخدوم. هذا ثاني 4 pièces، ال drap تاعو زوج مخايط تاعو وال plat تاعو كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. هاولي هذا فيه les couleurs، les couleurs ما قدرناش نفتحوا لكم كاع les couleurs، بصح كاين كاين les couleurs تاعو. كاين هذا هاو ال plat تاعو كيف يجي. هذا شوفوا في ال plat تاعو كيف يجي. هذا خاوتي ب 530 الف، هذا ب 530، هذا ب 580، وهذا 530. les couleurs تاعو ثاني ربي يبارك قوة. ال gris تاعو فيه الموف، كاين ال rose. ما نقدرش نفتحوا لكم كاع les couleurs، بصح فيه les couleurs ربي يبارك. صح زيد نروحوا لكم sortie de bain. نبداو ب sortie de bain تاع الرجال. sortie de bain تاع الرجال هذا خاوتي بزوج سرابت تاعو هاولي ولباس يعني normal عادي، حتى ال XL، حتى ال XL، حتى ال XL. افتح لي تشوف السربيته تاعو، تشوفوا السربيته هذه خاوتي كبيرة، هذه السربيته تاعو كبيرة. افتح لي الصغيرة تشوف، وهذا الصغيرة، وهذه الصغيرة تاعو. هذا خوتي سما 3 pièces، 3 pièces plus la capuche، هاي لك plus القلمونه، plus القلمونه، هاي لك. هذا خوتي 3 pièces. شحال السومه نعطون؟ فيرساتشي. وشنو كاين في couleur واحدة برك يجي في ال bleu. في محبوبه هذا يجي في ال bleu. اليوم spécial عرايس اليوم. شحال هذا نعطوهم؟ شحال هذا خوتي؟ ب 380 نفس sortie de bain. وكاين هذا روحوا لكم deuxième modèle. هذا ال deuxième modèle هاولي هذايا grande taille من XL وطالع حتى ال 3 XL. هذا normal هذا خوتي حتى 3 XL. هذا يجي tissu تاعو خشين عريض كيما راكم تشوفوا فيه خوتي ونشافه. هاولي هاوليك même القماش تاعو نشاف. ب la capuche والسربيته تاعو صغيرة. هذا شحال نعطوهم؟ les couleurs فيه ال grenat وفيه ال bleu. هذا فيه ال grenat تاعو خاوتي وفيه ال bleu وفيه الاريول. هذا هاولي فيه ال marron، فيه ال marron. هذا شحال نعطوا لهم؟ هذا شحال كان يدير؟ 520 الف. هذا 520 الف. اليوم live على الراسي اليوم. هذا خاوتي 520 الف. هاولي كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي 520 الف. صح نروحوا لكم تاع النساء. روح لي تشوف هذا. هذا drap plat، drap بال plat تاعو كامل كلشي. هذا شحال كان يدير؟ Normalement 850 الله اعلم، ما خصني نكذب عليك. هذا 850، 850 هذا صحيح. هذا 850. شحال هذا تاع 850؟ اعطيه لهم 700، 700 روحي. هذا خاوتي كان يدير 850 راه ب 700. و les couleurs كاين فيه les انا حليت شوف هذيك هاوليك ال grenat فيه les couleurs، فيه ال rose، فيه ال rose، فيه ال grenat وفيه جمر. هذا خاوتي كان يدير 850 راه ب 700 الف برك. هذا هو رحي اللوز اليوم راهي solde اليوم. عندنا البنيقه، كنا تهلاو في العرايس اليوم، تهلاو في العرايس. البنيقه شحال؟ البنيقه فيها 3 couleurs، فيها خاوتي ال beige وال blanc وال rose. هاي البنيقه اللي كان يحوسون عليها بزاف، هذه كان يحوسون motif جديد هذا. هذا في ال motif جديد، هذا ثاني شابه. هاي ربي يبارك، سلعه وقوه ربي يبارك. هاي لك شحال نعطوا لهم هذه البنيقه؟ 50000. هذه خاوتي ب 50000. اللي كان يحوسني على البنيقه تاع الراس راه ب 50000 برك. Les couleurs فيها 3 couleurs، فيها ال rose وال beige وال blanc. روح لل sortie de bain فيكتوريا. Sortie de bain في الفيكتوريا. يعطيك الصحة. كيما راكم تشوفوا هذا tissu premier choix باش نتفاهموا. شوف هنايا ال brodé تاعو كيف مخدوم bien fini. هاولي كيما سلعه bien finie هذه كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. و même تجي الحانوت تشوف فيه ثاني Bien fini. هاوليك عطيني les couleurs تشوف فيه les gris تاعو. زيد كاين هذايا بال mauve، بال mauve. هذه Louis Vuitton مكتوبة بالموف. فيكتوريا مكتوبة بالموف. كاينه هذه الباج، هذا ثاني الباج، وكاين هذا، وكاين ال blanc cassé تاعو. ال blanc cassé تاعو بال rose، في ال rose. هاولي هذا شحال نعطوا لهم هذا؟ هذا 520. راه شحال كان يدير؟ كان يدير 530 ولا ب 500. هذا خاوتي sortie de bain ثاني 3 pièces، فيه سربيته كبيرة وفيه سربيته صغيرة. افتح لي سربيته تاعو بر الصغيرة. هذا خاوتي راه ب 520000. هذا راه ب 520000. زيد تبعوا معنا ال live حتى الاخر. كاين هاي لك مبروديه، هاي لك كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. هذا راه ب 520000. صح نروحوا لكم deuxième modèle. Deuxième modèle كاين هذا. ثاني. هذا ثاني فيه سربيته كبيرة وسربيته صغيره. حاجة simple. حاجة simple، هاولي كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي، والقماش نشاف خاوتي، نشافه. هايلي هذا فيه خاوتي ال blanc تاعو كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي، فيه ال blanc وال beige. وفيه البيج، عطيني تشوف البيج تاعو. هذا فيه خاوتي deux couleurs، ال blanc وال beige تاعو. هاولي هذا ثاني 3 pièces، sortie de bain مع سربيته كبيرة والصغيرة تاعو. شحال نعطوا لهم هذا؟ 470. هذا خوتي 470 الف ورحي اللوز. صح، نروح لكم موديل ثالث. تاع العقاش. تاع العقاش ثاني فيه 3 pièces، سربيته كبيرة والصغيرة تاعو. افتح نشوف السربيته تاعها. هاي هذه السربيته تاعها الصغيره. عندنا البليغة تاعها، ايه طيح assorti معاه. هذا خاوتي 3 pièces، sortie de bain والسربيته كبيرة والسربيته مع ال sortie de bain تاعها باينه، مع ال sortie de bain تاعها. هذا خاوتي شحال؟ عندك هذا الموديل. صح. ابدا تجيبها منا العقاش كاع تجيبوا مع بعضها. كاين هذا ال blanc، كاين هذا ال rose، كاين هذا كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. صح، تاع العقاش. تاع العقاش قايد. كاين هذا صح، كاين هذا ثاني معاه. كاين هذا وكاين هذا blanc بال rose، هاولي كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. وكاين ال blanc بال doré، هاولي كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. وريهم ال prix شحال كان يدير. ال prix شحال كان يدير؟ كان يدير 520,000. شحال نعطوا لهم؟ نعطيو لهم ب 480. هذا خاوتي راه ب 480. كاين موديل هذا. les motifs هذو هما les motifs كاع تاعو اللي وريت، هذو les motifs خاوتي راه ب 500، ب 480. اللي كان ب 520. هاوليك ال prix، غدوه نحو ال prix تاعو 520 480 ورحي اللوز. صح. روحوا لكم الكوفيرتا تاع كرتونة ال parfumée اللي كان يحوسونا عليها. افتح لهم حبه يشوفوها، افتح لهم حبه يشوفوها. هذه خوتي spécial العرايس، كادوات، تروح كادوات ثانية. هاي لك في الورده، ربي يبارك، تركيا حاجة شابه parfumée خوتي. هذه فيها les couleurs rose، grenat، ال beige، les couleurs ثاني قوه. هاي لك ال grenat تاعها، وكاينه ال rose fuchsia، كاينه لي وكاينه هذه الموف، كاينه البيج تاعها ثاني، ربي يبارك البيج تاعها. هاي لك les beiges تاعها. هذه خوتي كوفيرتا parfumée تاع الترك، تاع deux places، تاع العرايس. تروح عرايس ولا تروح كادوات، كيف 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 كيف. شحال عطوا لهم هذه؟ 680. هذه خوتي الكوفيرتا تاع الكرتونه راها ب 680 الف، و les couleurs و les motifs فيها ثاني، ربي يبارك. نروحوا لكم كوفيرتا تاع 5 pièces تاع العقاش اللي كان يحوسون عليها، زوج مخايد مع زوج des cendriers. Deux cendriers. Oui، افتح لي حبه برك الاخرى تاعها. فيها trois، شحال فيها couleurs؟ Trois couleurs. Trois couleurs، grenat وال rose وال beige. فيها grenat وال rose وال beige. تفاعلوا معنا خوتي وبارطاجيونا هذا ال live، الله يحفظكم. ال partage وال partage، ماكش تبارطاجونا كاع يتك لي ال live. هاولي خوتي، هذه خوتي الكوفيرتا تاع العقاش 5 pièces. هايلي زوج des cendriers كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. هايلي ربي يبارك. ثانية هذه ال grenat فيها، واش قلت لي فيها les couleurs؟ فيها ال grenat. زيد افتح لي تشوف deuxième couleur تاعها. فيها ال grenat كيما شفتوها خوتي، فيها الباج تاعها ثاني قوه، ربي يبارك. هذه خوتي 5 pièces، هايلي الباج تاعها. زيد les couleurs هذا هاوليك، وفيها ال rose تاعها. Rose bébé. هايليك. شابه. ربي يبارك. هذه فيها خوتي trois couleurs، فيها ال grenat وفيها الباج وفيها ال rose bébé. شحال نعطوها لهم هذه؟ شحال كتدير؟ كدير 11 ونص. 11 ونص. 11 ونص 5 pièces. شوف هذه في خاطر العرايس عطيها لهم 980. هذه خوتي راها ب 980، كوفيرتا 5 pièces راها ب 980 الف. صح، عندنا موديل واحد اخر تجي simple. 5 pièces في ال uni. 5 pièces في ال uni كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. هاي لي التحفيره تاعها. هاي لك فتح. هذه خوتي كوفيرتا محفره و des cendriers محفره والمخده تاعها محفره كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. هاي لي كاين لك كوفيرتا تاعها. هاي لي les couleurs كيما راكم تشوفوا فيها خوتي فيها. عطيني les couleurs، وري لي les couleurs. وري لهم تحفار. وري لهم les couleurs ثانية. فيها les couleurs ثانية، ربي يبارك، قوة les couleurs تاعها. فيها les couleurs قوه. هاي لي فوطو يهدر. محفره كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. Des cendriers تاعها محفره والكوفيرتا محفره مع المخدة تاعها ثاني محفره. تفتحنا هاي لي كي تشوف les couleurs كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. فيها ال gris، فيها ال rose، فيها ال grenat. عطينا تشوف les couleurs تو. وانا نفتح لهم برك باش يشوفوا يعني. باش يشوفوا التحفار تاعها ويشوفوا ال motif. هاي لي هاي لك الغلاف المخدة تاعها. هاي لك كوفيرتا 5 pièces محفره خوتي في ال uni في ال simple. اللي يحبوا كوفيرتا simple 5 pièces، اي دخلت ب les couleurs ثاني قوه. ال grenat تاعها ثاني ربي يبارك ال grenat تاعها. هاي لك خوتي. ال grenat تاعها، ربي يبارك. هذه خاوتي couverta 5 pièces، شحال نعطوها لهم هذه؟ شحال؟ 680 برك. هذه خاوتي couverta 5 pièces ب 680 و les couleurs. هذه هي تهدر الروح. هذه كي تشوف فيها تقنعي، هذه كي تشوف فيها اختي تقنعي، هاي كي تشوف فيها تقنعي. هاي الموف ثاني شابه تاعها، هاي les couleurs فيها شحال؟ فيها واحد 6 les couleurs، فيها 5 les couleurs خاوتي. couverta 5 pièces، 5 les couleurs، هذه خاوتي ب 680 الف، 680 الف. صح، واش كاين هذا؟ واش كاين هذا؟ واش كاين خاوتي؟ نشكركم على المتابعة والاصغاء. خاوتي نعاود نذكركم، محل راه متواجد في الولاية تيارت، طريق l'académie، في البرانطو، رقم المحل 31. وبارطاجينا هذا ال live، الله يحفظكم، ال partage وال partage، والسلام عليكم ورحمه.